السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نقدم لكم وصفة ديال التيراميسو اللي معروفة عند الجميع. غير أنا درت بعض التعديلات فيها. كنحتاجو لهاد الجبن الكريمي راه داير ب 14 درهم من بيم. وبالنسبة لداك القشدة الحلوة حتى هي من بيم كانت دايرة بروموسيون 7 دراهم. وكنحتاجو هاد لي بودوار اولا القطة والقهوة اللي مقطرة كتجيني انا في المذاق حسن من القهوة ديال سريعة الذوبان. فانا كندير في المول ديال العجانة هكا القشدة السائلة، غادي نطلعها مزيان وغادي نبدا ناخذ هكا لي بودواغ نديرهم في القهوة اللي قطرت. غادي نبدا نديرهم في المول. يمكن لكم ديروا مول عائلي او لا ديروا هكا مولات فرديه لكم اختيار. وبالنسبة لذاك القشدة السائلة فهي فيها 250 غرام، وكذلك هذا جوب الكريمي فيه 250 غرام. يمكن لكم تدوبلوا المقادير، المهم داكشي على حسب اختيار ديالكم. فمن بعد ما طلعت هكا القشده كنزيد لها الجيلاتين مذوبه مع شويه ديال الماء سخون باش تشد راسها، وكنزيد لها داك الجبن الكريمي. فهذا المذاق ديالو حسن من الماسكاربون، ما فيهش ما مالحش وزوين لذيذ. صافي غادي نصب الخليط على لي بودوار وندخلهم الثلاجه يبردوا، عاد ان شاء الله نزوقوهم. فهكا من بعد ما كملتهم كاملين غادي ندخلهم الثلاجه كما قلت لكم. ومن بعد ما خرجتهم الثلاجه فهما شدوا راسهم مزيان، حيت فيهم الجيلاتين دغيا كيشدوا راسهم. الا كنتم مزروبين، ما كنتوش مزروبين يمكن لكم تصوبوهم هكا قبل ليله ما تقدموهم. كناخذ هادو اللي كنزوقوا بهم، راه متواجدين في مرجان وفي كاع البلاصات اللي كيبيعوا فيهم داكشي الحلويات. باكيه فيها 4 ب10 دراهم. كنشد هكا الكاكاو المر، وغادي نضيف له القرفه كيعطي واحد المذاق زوين. يمكن لكم ديروه الكاكاو العادي اللي ماشي مر، على حساب نتوما الاختيار ديالكم.
فالقهوة مع الكاكاو المور مع القرفة كيعطي واحد المذاق زوين. غادي ناخد هكا صفاية وغادي نبدا ندير من فوق داك المرشم. الا بغيتو ديرو غير الوسطانيه اللي يكون فيها داك الزواقه، ولا الا بغيتوها كامله، المهم لكم اختيار.